خلينا نفتح مع بعضنا كلمة الرب بطرس الثاني والإصحاح الثالث، عفوا الإصحاح الأول، بطرس الثاني والإصحاح الأول. نبدأ بالآية 12 لآخر الإصحاح. بطرس الثاني 1. 2 Peter chapter 1. Does anybody need translation? Needs earphones for translation? Let me see your hand. We have headphones for translation. Okay. Are you hearing the translation? Okay, good. بأكتوبر 31 يعني آخر شهر الماضي من 3 أيام بالضبط، في مناسبة اللي يحتفل فيها، كتار بيحتفلوا فيها عيد هالوين. ونحن أحد الماضي أنا وعظت أو اللي قبله عن خلفية هالعيد ورأينا فيه. نحن نعتبر أن هذا احتفال لا يمت للمسيحية بأي صلة، لا يمت للمسيحية بأي صلة، اسمعوني، ويمت للجهنمية والشيطانية بكل صلة. فلذلك نحن لا نحتفل فيه ولا نكرس أولادنا أو نستخدمهم لأي ممارسة شيطانية. وبعرف مش كل اللي بيحتفلوا بهالوين بيفكروا فيه بهالطريقة، بس أوقات كتير نحن بنعمل إشياء بطريقة بسيطة، بنعمل إشياء مش بسيطة بطريقة بسيطة، لكن جهلنا للأمور ما بيبرينا. شغلة تاني أخبركم تاريخيا كيف هالعيد هذا اللي عمره آلاف السنين تمسحن، أي أنه بشكل من الأشكال دمج مع المسيحية ونعطى طابع مسيحي، صار يتسمى All Hallow Evening. Hallow Evening مش هلو يعني مقدسة، أو عيد جميع القديسين. مسحنوه وعملوه عيد جميع القديسين. بس بدي أقول لكم أنه بنفس هذا التاريخ بأكتوبر 31 هناك أيضا عيد ثالث، واليوم بدي أحكي عنه بنفس الديت، وهو عيد الإصلاح الإنجيلي. ونحن لما نقول عيد لا نعني عيد بالمعنى الديني، لأن نحن بنعرف بالعهد الجديد ما عندنا أعياد، وما حدا بيحكم علينا من جهة عيد أو هلال أو سبت. نقول عيد بمعنى ذكرى أو احتفال، celebration أو ذكرى. فاليوم حابب نحكي عن الموضوع لأنه اللي بيجهل أصله بيجهل تاريخه مكرر، معرض أنه يكرر نفس أخطاء الماضي. فبدي أحكي اليوم بعنوان ركائز الإصلاح، ركائز أو أسس الإصلاح الإنجيلي. وكتار من الكنائس يلي تتذكر هالموضوع بدل 31 شهر اللي بيسائب أوقات بنص الجمعة وبأولها هو أول أحد بعد آخر أكتوبر، بعد الشهر الماضي. فاليوم كتير من الكنائس تتذكر هذا الموضوع ورح نذكر مع بعض. فدعونا أحبائي نقف مع بعض للقراءة من كلمة الله من الآية 12 ومن الإصحاح الأول من بطرس الثاني. بقول: لذلك لا أهمل أن أذكركم دائما بهذه الأمور، وإن كنتم عالمين ومثبتين في الحق الحاضر، ولكني أحسبه حقا ما دمت في هذا المسكن أن أنهضكم بالتذكرة. ما دمت في هذا المسكن طالما أنا عايش بجسد، وعم بقول طالما أنا عايش بجسدي أن أنهضكم بالتذكرة، إني ذكركم وأنهضكم. نحن بنستعمل أوقات كلمة نهضة أو انتعاش، بدي يذكرهم اشياء بيعرفوها بس بذكرهم فيها. طالما هو عايش حس انه مسؤوليه كبيره يضل يذكرهم بهذه الامور، عالما ان خلع مسكني قريب، يعني صار حس انه موته قرب كتير، كما اعلن لي ربنا يسوع المسيح ايضا. فاجتهد ايضا ان تكونوا بعد خروجي تتذكرون كل حين بهذه الامور، لاننا لم نتبع خرافات مصنعه إذ عرفناكم بقوة ربنا يسوع المسيح ومجيئه، بل قد كنا معاينين عظمته
لأنه أخذ من الله الآب كرامة ومجدا إذ أقبل عليه صوت كهذا من المجد الأسنى: هذا هو ابن الحبيب الذي أنا سررت به. ونحن سمعنا هذا الصوت مقبلا من السماء إذ كنا معه في الجبل المقدس، وعندنا الكلمة النبوية وهي أثبت التي تفعلون حسنا إن انتبهتم إليها، كما إلى سراج منير في موضع مظلم، إلى أن ينفجر النهار ويطلع كوكب الصبح في قلوبكم، عالمين هذا أولا أن كل نبوة الكتاب ليست من تفسير خاص، لأنه لم تأتي نبوة قط بمشيئة إنسان، بل تكلم أناس الله القديسون مسوقين من الروح القدس. إلهنا وأبانا، أنت يلي سقط عبيدك الكتب الكلام بالروح القدس، أنت قادر أن تسوقنا أو تقودنا، توجهنا اليوم نحن الذين نقرأ هذا الكلام لنفهمه، نؤمن به، نحيا به ونعيشه. بارك كل شخص موجود معنا اليوم. نحن لا يهمنا يا رب أن نتذكر أسس طائفية أبدا، لكن يهمنا أن نعرف كيف أنت يا رب تغير قلوب الناس. باركنا، بارك كل شخص حاضر، افتح قلوبنا وأذهاننا، لأنه إذا روحك ما لمس القلوب الكلام ما بيوصل لمطرح. إلك كل المجد باسم مخلصنا يسوع، آمين آمين. أسس الإصلاح الإنجيلي، ونسأل ليش أكتوبر 31؟ ليش آخر هيدا الشهر؟ لأنه بسنة 1517 ب 31 أكتوبر، يعني حسبوها 1517 لهلا قد ايه؟ 502. من 502 راهب كاثوليكي اسمه مارتن لوثر كتب 95 اعتراض أو ملاحظة دراسة، 95 بند على ورقة، وعلقها على باب كاتدرائية جميع القديسين بويتنبرغ بألمانيا. واطرد من الكهنوت بسنة 1521 بعد 4 سنين من هيدا الحدث. حدث في التاريخ لكن ما مرق بسرعة، وكان له الأثر المزلزل بالمعنى الإيجابي لمدة 500 سنة. شو كان قصده؟ ما كان قصده أبداً أنه يقسم الكنيسة أو شكل الكنيسة أو يبدأ باتجاه أو بدعة أو طائفة جديدة، لكن كان مستاء جداً من جهل الناس للكتاب المقدس وطمس الكنيسة إلى الكتاب المقدس في ذلك الوقت. فكان الكتاب المقدس يمنع ترجمته لأي لغة إلا باللغة اللاتينية. كانت اللغة اللاتينية هي لغة اللاهوتيين ورجال الدين، من أي لغة كانت. يفترضوا نحن مثلا عم نضطر إنه أي واحد منا بده يقرأ الكتاب المقدس اليوم إنه يقرأ باللغة الألمانية أو أي لغة اللي غريبة عنا. فكانت هيدي لغة رجال الدين ما بيعرفها عامة الناس. واليوم نحن نفكر بألمانيا كدولة راقية وفيها ثقافة، لكن ترجع 500 سنة لورا كان فيها إذا بدكم طبقتين مقسومين ل3 أقسام: طبقة الإقطاعيين اللي هي بتحالف وتآزر مع الطبقة الدينية، وعامة الشعب الفلاحين المعدومين. ما كان ألمانيا بالمعنى اللي بنفهمه اليوم كدولة مثقفة متعلمة. فكان مزعوج ليش في ظلمة روحية هالقد، وكان هو عايش في ظلمة روحية. لوقت الأوقات ابتدأ ينزعج جدا جدا لما يشوف بعض الأمور يلي عم بتصير. وكان هناك البابا بهداك الوقت ليو العاشر، وأنا ما بحكي لكم شيء ضد طائفة معينة يا أحبة، الكنيسة الكاثوليكية اليوم تعترف بكل هالحوادث التاريخية، ما بنحكي شيء لن نتهجم على حدا، هيدي أمور تاريخية معروفة ومثبتة. ليو العاشر قرر أنه يرمم الكاتدرائية سانت بيتر بطرس مار بطرس في روما، فبعت مرسلين من قبله للدول لا يجمع تبرعات. كان يتألم جدا
مارتن لوثر يشوف أنه التبرعات تجمع من الفلاحين الفقراء المعدومين لبناء كاتدرائية رهيبة. وإذا أنا مش غلطان رقم 85 من 95 بند يلي كتبهم وعلقهم على باب الكاتدرائية هو إنه ربما أغنى شخص موجود في العالم هو البابا، لما بيعمر الكنيسة وبرممها من مصرياته عم يجي ياخد من الناس الفقراء. واللي خلاه كانت مثل ما نقول التريجر أو الفأسة، السبارك، الشعلة اللي طيرت له راسه، كان إنه مرة بالليل سمع واحد سكران عم بصرخ بالشارع، مش عم بصرخ، عم يحكي. نزل لعنده قال له عيب عليك وانت مسيحي ما بجوز. شافه حامل ورقة قال له أنا خطايا انغفرت لأني أنا اشتريت صك غفران. بتسمعوا وقت بصكوك الغفران؟ فكانوا يبيعوا صكوك الغفران، كل ما بتدفع تأخذ صك غفران تغفر خطاياك، وإذا بتدفع أكثر تغفر خطاياك أمك وبيك وغيره. لما بينزل المصاري بالطن بالنحاس بالعلبة تبع العطايا نفس مطهرية بالمطهر بتطلع على السماء من أقربائك. هيدا كان التعليم السائد، فهيدا اللي خلاه يقول ما بيصير enough is enough، وراح علق هال95 وكان هدفه يعمل إصلاح من الداخل. لكن أحبائي كما بكل مكان، كما بكل سياسة بكل دولة، لما واحد بلش يحكي عن الطبقة الحاكمة، كانت طبقة دينية أو طبقة سياسية، بيحصل القمع وبيحصل كل أنواع الاضطهاد. فحصلت مناقشات بينه وبين علماء دينيين أرسلوا له من روما، لم يتراجع وحرم من الكنيسة ومن الكهنوت مثل ما ذكرنا بعد 4 سنين. وملك بألمانيا اسمه تشارلز كان عمره 21-22 سنة، يلي ما كان بده يعمل ضجة ويختلف مع الطبقة الدينية، طلب إنه يجي يتواجه معه ووعده بالأمان عليه لما بيجي ولما بيروح. فلما إجا جمعن له كانوا كل الاشياء اللي بيكتبها والكتب والمنشورات اللي كان عم توزع مثل النار في الهشيم. يقال انه خلال شهرين بهيداك الوقت هال95 ترجموا، هال95 بند ترجموا من الألماني إلى من اللاتيني إلى الألماني ثم إلى كل اللغات. خلال شهرين كانت انتشرت بكل أوروبا، بسويسرا، بإيطاليا، بكل أوروبا. وأنا بدي لكم هذا الأمر فظيع كان بهداك الوقت. كان لأول مرة ربما يحصل في التاريخ نشر سريع لفكر معين، لأنه بهداك الوقت برجع بقول لكم لغة دينية، لغة لاتينية، والمطبعة كانت اخترعت حديثا. الرب رتب اختراع المطبعة، الطبع، لأنه كان من قبل واحد حتى يبعث لكل الدول بدهم يقعدوا ناس يكتبوا، فيجي مطبعة هيك سريعة تطبع، أكيد مش مطبعة مثل الموجودة هون جوا عنا بالمكتب فوتوكوبير أبطأ شوي، لكن كان هذا أمر فظيع. فلا ليه هيدا استحساء عند كل الناس اللي متشوقة لا تسمع كلمة الله، واللي كانت تعبت من الإقطاعية. إقطاعي بمعنى شخص غني كتير كتير وبيشغل كل الناس ببخس الأسعار. إقطاعية الدنيوية الاقتصادية والإقطاعية الدينية في ذلك الوقت. مارتن لوثر ما كان أول إصلاح، كان في قبله، ولا كان لحاله ولا كان ما في بعده، كان في قبله معه بعده عدة أشخاص، وكلهم كانوا أو معظمهم كانوا يموتوا قتل واضطهاد لأسباب بسيطة، أوقات مخالفة العقيدة، وأوقات كثيرة كانت لأنه كانوا يترجموا الكتاب المقدس للغات محلية. جون ويكليف، ويليام تينديل، كان جريمتهم الوحيدة أنه ترجموا الكتاب المقدس للغاتهم العامية. ومارتن لوثر ما ترجم الكتاب المقدس للغة الألمانية الكلاسيكية، ترجمها للغة الألمانية المحكية، كل الناس صاروا يقدروا يقروها، صار كل الناس يقدروا ياخذوا كلمة الله ويقروها ويقتنعوا فيها. شو هن الأمور الأساسية يلي نادى فيها مارتن لوثر وبالتالي كل مصلحين ريفورمرز الذين أصلحوا؟ أول شيء ركز إنه أول فكرتين أساسيتين ركز عليهم، وبعدين تجزأت أو توسعت وحصل إغناء، لكن بالأول كانوا فكرتين. اسمعوني جيدا، فكرتين أساسيتين ركز عليهم. واحد، كلمة الله هي كلمة الله،
وهي المرجع الأول والأخير والوحيد لإلنا كمسيحية، ومش الكنيسة ولا المجامع ولا التقاليد ولا الآباء ولا الكونفشنز الاعترافات ولا الكريدز قوانين الإيمان ولا شو الله بيقول لي وشو أوحالي. كلمة الله لأنه كان مجهولة عند الناس. 2، وهذا نتيجة النقطة الأولى، الإنسان يخلص بالمسيح بالإيمان بالنعمة بدون أي أعمال. خبرني شو هالجريمة هي العظيمة اللي عملها مارتن لوثر؟ هذا اللي كان يوعظه. وما كان إنسان جاهل مارتن لوثر، كان لاهوتي عظيم، كان دكتور باللاهوت، كان أستاذ جامعة لاهوتية. عم بيقول كلمة الله هي كلمة الله، هي المرجع لإيماننا، مش العوايد، مش القرارات، مش المجامع، مش رجل ساكن بروما ولا بتكساس ولا بلافال ولا بمكة، ولا كلمة الله. وبالتالي الخلاص هو فقط بالمسيح، فقط بالنعمة، فقط بالإيمان، هو وغيره، ويعد بمئات الآلاف. أحبائي، هيدا الميكروفون على طول بشد لي برقبتي قبل لي انتبه على حكيتك. ونتيجة عن ذلك، تعرف لما واحد بيقابل الكتاب المقدس يا أحبة، هناك أمور كثيرة تصلح في المجتمع. شدد على الاهتمام بالفقراء. كان أول من نادى بهداك الزمن بضرورة تعلم المرأة وتحرير المرأة وعدم الإساءة لها كان رائد على المستوى الديني وعلى المستوى الاجتماعي. وكل من يدرس حياة هالشخص بيقول إنه ترك أعمق الأثر دينياً واجتماعياً على العالم كله. مع أن نحن لسنا لوثريين، نحن لسنا أتباع الديانة اللوثرية أو المذهب اللوثري، ولكن كل المصلحين الإنجيليين اتفقوا على الأمور الأساسية يلي اليوم رح شارككم فيها. مع الوقت كل البحوثات أحبائي عن فكر لوثر، عن فكر جون كالفن، عن فكر هالمصلحين جون هاس غيرهم، أسماء رائدة يلي غيروا نمط الكنيسة التقليدية الناشفة الميتة إلى حياة جديدة وولادة جديدة. تلخص المبادئ الإنجيلية، القواعد الإصلاحية ب5 نقاط. كانوا 3 توسعوا إلى 4 توسعوا إلى 5. اللي كانوا غلطانين وزادوا عليها لا، بس اوقات الانسان هو عم بيشدد بامور عم يحكيها، ممكن انه يلخص او يوسع الامور، ممكن تصير 10. بس هاي الامور الاساسيه التي تركز عليها الدعوه الانجيليه، ليس بمعنى الطائفه لكن بمعنى الديانه المبنيه على الكتاب المقدس. لخصت كالتالي، وراح اقول لكم الكلمات اللي هي لاتينيه، كانت لاتينيه وبعدين كيف تغيرت. اول شيء سولا سكريبتورا، سولا من سولو سول واحد، سكريبتورا سكريبتشر بالكتاب فقط. هي اولا الكتاب فقط. 2 سولا جراتيا او جراسيا، يعني بالنعمه فقط. ثالثا سولا فيدي، من هون جاي كلمة فيدال، مخلص مؤمن، بالإيمان فقط. رابعاً سولاس خريستوس أو سولو خريستو، معناتها بالمسيح فقط. وخامساً سولي ديا جلوريا، معناتها المجد لله فقط. وأنا رح أحكي دقيقة عن كل نقطة من النقاط ال4 الأخيرة، وارجع نصرف باقي الوقت على النقطة الأولى اللي هي أهم نقطة في حياتنا، وهي الكتاب المقدس فقط. ولماذا الكتاب المقدس فقط؟ ركز على أنه بالنعمة فقط. نحن نخلص بنعمة الله، ليس باستحقاقنا لكن بنعمة الله. شو يعني النعمة؟ يعني إذا بدك كلمة كتير مبسطة عن النعمة، معناتها معروف، favor، معروف، شخص بيعمل مع التاني معروف، يعني بيعمل معه عمل خير أو بيقدم له شيء من دون أي مقابل من قبل هيدا الشخص.
الله هو اللي خطط للخلاص. الله هو اللي فكر يبعث ابنه. الإنسان ما اجى بباله إنه الله رح يبعث ابنه ليخلصه. الإنسان حتى ما صدق إنه الله يبعث ابنه ليخلصه. مش بس الإنسان، حتى الملائكة ما كانت عارفة إنه مخطط الله لخلاص الإنسان هو ببعث ابنه ليموت على الصليب. قال الخلاص ببطرس الأولى 1 الذي يقولوا معي شو؟ تشتهي أن تطلع عليه الملائكة. الملائكة ما كانوا عارفين كيف الله بده يخلص. الله المحب والله القدوس كيف بده يقبل وكيف بده يخلص هؤلاء الناس الخطاة. فهو عمل إلهي بامتياز إنه الله يخلص إنسان منا، خاطئ صغير أو خاطئ كبير، خاطئ وقح أو خاطئ ممثل بيعملهم بالمخفى. طريقة خلاصنا الوحيد هو فداء الرب يسوع المسيح وموته على الصليب. بالنعمة أنتم مخلصون. كفوا معي الآية هيدي في أفسس 2:8-9. لأنكم بالنعمة أنتم مخلصون بالإيمان وذلك ليس منكم، هو عطية، gift، don de Dieu، عطية من الله، عطية الله. طب والأعمال شو؟ ليس من أعمال كي لا يفتخر أحد. لأنه كان التشديد السابق دائما ولا يزال في كثير من الدوائر: اعمل لا تخلص، اعمل لا تخلص، اعطي لا تخلص، قدم للكنيسة لا تخلص، قدم للفقر لا تخلص. نحن لازم يا أحبة نكرم الرب ونعطي في الكنيسة، لازم نذكر الفقراء والمحتاجين طبعا، لكن لا نعمل هذه لكي نخلص، ولكن نعملها لأنه المسيح لمس قلبنا وحبنا، فبنعمل هالشيء لحتى نرضي الله في حياتنا. فإذا تاني نقطة هي، لأن الأولى الكتاب المقدس رح نرجع لها بعد شوي، سولا جراتيا أو جراسيا باي جريس ألون. الخلاص الله خطط له، الله صممه، الله أراده، الله عمله. المسيح نفذه، مات على الصليب، قام، والخلاص أعد. التبرير، الإيمان، الغفران، justification، تبرير الإنسان من ذنوبه، تبييض ملفه وصفحته السوداء يتم فقط بنعمة إلهية دون أي استحقاق من الإنسان. هذا تعليم الكتاب المقدس، هذا الذي نادى به مارتن لوثر، واعتبر أنه هذه نعمة عظيمة اكتشفها في الكتاب المقدس من بعد ما كان مبرمج راسه: اعمل اعمل اعمل، عذب حالك عذب حالك، اعطيه صلي أكتر. عرف أنه الخلاص مش شيء أنا بشتريه، لكن شيء الله بيعطيه. قولوا أمين. النقطة الثالثة سولا فيدي أو باي فيث ألون، بالإيمان فقط. طيب الله حبني بنعمته، أعطاني ابنه مات عني على الصليب، كيف أحصل على هذا الخلاص؟ الواحد بيقول لك: خيي أنت مريض لا سمح الله، عندك كانسر وعم بتموت، في شخص اخترع دواء أكيد كل من أخده شفي. فسؤالك بيكون: وكيف أحصل عليه؟ كم هو ثمنه؟ ما هيك؟ والجواب هو: آمن فقط. بس تعرف الناس ليش الناس ما بيقبلوا المسيح ونعمة المسيح؟ أول شيء لأنه بيحبوا خطاياهم، وبيحبوا تعصبهم الديني، وبيحبوا تخلفهم، وبيحبوا التقاليد تبعهم، وبيخافوا يرجوا الحق. بس إذا عرفوا الحق بيشوفوها كتير بسيطة العملية. هيك بس أنا بآمن بخلص؟ لا مش معقول. تذكروا المسيح ما قال بدك تصير مثل الفيلسوف لتقبل وتدخل ملكوت السماوات، قال بدك تصير مثل الطفل. ليه؟ لأن الفيلسوف يمكن ما تفهم عليه، يمكن أذكى منك أو بيحكي أمور فوق راسك، ولكن الطفل ما بده كتير ليآمن. قل له: تعال حبيبي معي هون، معي بونبوني بدي أعطيك أو شيء، دغري بصدقك وبيجي لعندك. يتميز الولد بعفوية الإيمان. ليس من أعمال. ليه؟ حدا يقول لي باقي الآية: كي لا يفتخر أحد. يفتخر بشو؟ يفتخر إنه أنا خلصت حالي. دائما بتخيل إنه ماذا لو كنت أنا أعمى وجاهل ما بعرف كلمة الله، وبوصل بوقت الأوقات بوصل قدام الله بيقول لي نقولها: ليه أنا بدي فوتك على السماء؟ بقول له: بالحقيقة أنت بتعرف يا رب، صحيح أنا مش كامل،
عندي أخطاء معينة، بس أنت بتعرف أني أنا أحسن من معظم الناس اللي كانوا من حولي. أنا قسيس، خدمتك كل عمري، أنا قريت بالكتاب، أنا عملت، أنا قدمت، أنا. فبمين بكون لو أنا عملت هيك بمين بكون عم بفتخر؟ عم بفتخر بحالي، عم بفتخر بأعمالي، ببري، بتقواي، بتميزي، بإني أنا أحسن من البعض منكم مثلا، وأكيد البعض منكم أفضل مني. الرب هو بيميز القلوب. ليك عم بقول كي لا يفتخر أحد. ليه بدك تفوت على السماء؟ لأني أنا خاطي يا رب، مستحق جهنم، وارتعبت من جهنم، ولجأت إليك وقبلت نعمتك، وانت فتحت قلبي وعيوني. إلك المجد، إلك الشكر، كل رجائي فيك، كل اتكالي عليك. هذا معناتها كي لا يفتخر أحد. ليس بالأعمال، ليس بالجدارة، ليس بالاستحقاق، ليس بكثرة التدين، ليس بالبر الذاتي. شو نحن نستعمل كلمة البر الذاتي. شو البر الذاتي؟ البر يعني الصلاح الذاتي، صلاحي أنا، بري أنا. قلت لي بس أنا قسيس عندي أعمال بر، أنا عندي أعمال منيحة. بصدقك، يمكن أعمالك أحسن من أعمالي، بس بدك أقول لك الله كيف بيطلع عليها؟ كثوب عدة كخرقة بالية. الله بيطلع على كل أعمالك المنيحة وبيقول لك مقرفني أنت وأعمالك. مش عايز أعمالك الصالحة الله، ولا عايز أعمالي. مش معناتها ما نعمل أعمال صالحة، بس هيدي ما بتخلصنا. الخلاص هو بالإيمان، وبالإيمان فقط. وروح اقرأ رسالة رومية، رسالة التبرير بالإيمان. والحقيقة هيدي الرسالة يلي غيرت تفكير وحياة مارتن لوثر. مارتن لوثر كان أستاذ لمادة العهد الجديد في كلية لاهوت، في جامعة لاهوت، وكان عم بيعلم للطلبة رجال الدين المستقبليين رسالة رومية. هو عم بيعلم آية ورا آية بهذه الرسالة المجيدة. وصل عم يدرس آية أما البار فبالإيمان يحيى. عم فكر، قال نحن كلنا عم فتش على البر، أنا بدي أكون بار، عم جرب نعمل البر. يحيى معناتها ميت. واحد ما في أنا أقول لك هلا عمول شيء تحيا وما أنت حي. إذا واحد ميت يحيى، طيب كيف بده يحيى هيدا الميت؟ بالإيمان. فحس كأنه قناع وسقط من أمام وجهه، وشايف إنه كان قديش كان عم بيجاهد كل عمره ليحقق شيء معين، بينما الخلاص اللي عم بيجرب يحققه المسيح حققه على الصليب، وهو يحيى لا بالأعمال بل بالإيمان. فابتدأ يبشر بأنه الكتاب فقط هو مصدر الحق، وبالإيمان فقط نحصل على الخلاص والحياة الأبدية. النقطة الرابعة هي سولو خريستو، بالمسيح فقط. لأنه يا أحبائي أنا أبدا لا أبغي من على هذا المنبر ولا بأي مكان آخر أن أنتقد أحد أو أسيء لأحد، لكن الحقيقة بتبقى حقيقة ولو أساءت لبعض الناس. كم من ناس أحبائي حطوا رجاء بشخص غير المسيح، يلي حط رجاءه بقديس، يلي حط رجاءه بإنسان على الأرض عم بيصلي له، أو حط رجاءه بكرة بس أنا موت بيصلوا لي وبتترقى حياتي من المطر. أساسا المطر ما له وجود إلا بمخيلة الناس. ما في شيء اسمه مطر، في السماء في جهنم، ما في شيء بينهما. وهو عظيمة قد أثبتت. بيقول بلوقا 16 الرب يسوع لا الذين هنا يستطيع العبور إلى هناك ولا الذين هناك يعبرون إلينا. انتهى الموضوع. فكان تركيزه المسيح فقط، السجود للمسيح والعبادة للمسيح والشفاعة للمسيح، ومش المسيح فقط. قديش في ناس اليوم حاطين رجاءهم بأشخاص. أنا دائما بعطي هذا المثل أحبائي. لو واحد منا عنده مشكلة أساسية مميتة، وكلنا عنا بالمعنى الروحي كلنا مشكلتنا مميتة، لأن الخطية مميتة، خطية تقود إلى جهنم. لو نحن عنا كلنا مشكلة صحية رديئة جدا مميتة، وعرفنا أنه في دكتور معين بمستشفى معينة كما قلنا عنده اللقاح أو عنده الدواء وعنده العلاج المطلوب لشفائنا، فلو أنت رحت وحطيت كل ثقتك وإيمانك بالمستشفى ما رح تشفى. لو رحت وعملت تبرعات وتنظيف وتمسيح ومساعدة المرضى كتير كويس، بس ما رح تشفى. لو رحت وسلمت على الدكتور ليل ونهار وبستله إيده ليل ونهار، ما رح تشفى.
لو تعرفت على كل النيرسات ما رح تشفى. لو عملت كل الدراسات الطبية عن حالتك وعن أصل المريض، الطبيب أمه وبيه وأصله وفصله وعلماته، ما رح تشفى. أنت عليك أن تذهب وتستسلم بالتالي للدكتور المختص، مش للسيستم، مش للمستشفى، مش للممرضات، مش أمه، مش بيه، مش للدكتور المختص. تستسلم بالكامل وتاخذ العلاج منه وتشكره، خاصة إذا كان العلاج مش، اسمعوني، خلاص مش مجاني. خلاص مش مجاني. مجاني ببلاش بالنسبة لنا، ولكن بالنسبة للدكتور كلفوا كل شيء، كلفوا حياته. حدا قال الخلاص مجاني بس مش رخيص. It's for free but it's not cheap. مش راح من قفا بيته في خبيزة عمل منا الدواء عطاك اياها، بدمه شو فينا له كل المجد، بدمه شو فينا له كل المجد. ليس اسم آخر تحت السماء قد أعطي بين الناس به ينبغي أن نخلص. أنا ما عم أقول يا أحبة أنه ما في ناس أتقياء قديسين، طبعا في قديسين بالسماء إذا سبقونا مؤمنين، في قديسين على الأرض مثل حضراتكم. كل مؤمن هو قديس، مش يلي بيموتوا بيطوبوه بيعملوه قديس. ناس عم تضحك على بعض البعض. ما حدا بيقدر يعمل ناس قديسين غير الروح القدس الذي يقدس الإنسان. نحن لا نقلل من احترام هودي اخوتنا كلهم، القديس بطرس، القديس بولس، هودي سبقونا لعند الرب، هودي اخوتنا وبنقضي الابديه نحن وياهم، مثال لنا بنقتدي فيهم. لكن الخلاص والشفاعه والفداء والصلاه والعباده هي للرب يسوع المسيح سولو خريستو. خامسا سولي ديو غلوريا، اي المجد لله فقط. Glory to God alone. هو وحده يستحق أن نمجده، هو وحده يستحق أن نعبده، هو وحده يستحق أن نطيعه، هو وحده يستحق أن نخدمه، هو وحده يستحق أن نبشر به، هو وحده يستحق أن نعيش له وأن نموت له. المجد ليس لإنسان عايش، ولا لاستسلام ديني، ولا لرجل دين، ولا لبوس الأيادي، ولا لحدا بالسماء. المجد بالأرض وبالسماء هو لله ولله فقط، بالنعمة فقط، بالإيمان فقط، بالمسيح فقط، لمجد الله فقط. ماذا عن سولا سكريبتورا أو بالكلمة فقط؟ رح كفي الساعتين ونص الباقيين لي على هذه النقطة. الكتاب المقدس، هيدا بين ايدينا يا أحبة. الكتاب المقدس بكل عهديه، 39 عهد قديم، 27 سفر عهد جديد، 66 سفرا، هو المصدر الوحيد للإيمان والخلاص، للتعليم والعقيدة، للعبادة وللترنيم والتسبيح. كل ممارسة بتعملها كنيستنا، كل ترنيمة بترنمها كنيستنا، كل خدمة بتخدمها كنيستنا، إذا بنكتشف إنه منا مطابقة 100% للكتاب المقدس، علينا أن نرفضها بدون النظر إلى الوراء، بغض النظر عن مين علمنا إياها. لو كنت أنا علمتكم إياها، ليش يكون عندنا جرأة نقول كنا غلطانين بهالشغلة؟ مش لأنه إحنا هيك طالع بالنا إنه هيك بتقول كلمة الله. كل حياة أخلاقية، كل خدمة نعملها، كل علاقة نعملها يجب أن تستمد من الكتاب المقدس، وليس من التقاليد ولا من السلطات الكنسية ولا من تقارير الإيمان أو اعترافات الإيمان ولا الطقوس ولا المجامع ولا، اسمعوني، ولا من إرشاد الروح. اليوم في جامعات كتير وكنائس كتير عايشة بإرشاد الروح، قال لي وكلمني وقال لي والرب قال لي، وعندهم أنبياء وعندهم رسل. وهيدا النمط مش أحسن من الأنماط الأخرى اللي فيها طقوس وتقاليد. بالعكس، يمكن هودي الطقوس والتقاليد في ناس بيفهموا لاهوتيين اجتمعوا وقرروا شيء، هيدا كل واحد صار بيقرر على راسه. خاصة ظن إرشاد الروح مختلف عن كلمة الله. كلمة الله وكلمة الله فقط يا أحبائي، لأنه كلمة الله حية.
إن زحنا عن الكلمة أو شكينا بالكلمة أو استخفينا بالكلمة أو أهملنا الكلمة أو ساومنا على الكلمة، we are doomed. تعرفين doomed؟ يعني مصيرنا الخراب. مش بس بالإيمان، مش بس بالعبادة، حتى بالحياة، حتى بالعلاقات. يمكن حدا بيقول لحد هون أسيس أنا موافقك 100%، كلمة الله لا قبل ولا بعد، ويسوع والنعمة والإيمان كله موافق معك. خلينا نكفي بعد شغلة صغيرة. كل هول اللي حكيناهم ما إلهم معنى إذا ما قريتها للكلمة وفهمتها للكلمة ودرستها للكلمة وصدقتها للكلمة وطبقتها للكلمة. العبرة بالآخر بالتنفيذ. حكينا هيدا مثل اللي بيروح على المستشفى حط إيمانه بالسيستم، واحد حط إيمانه بالنرسات، واحد حط إيمانه بمدير المستشفى، واحد حط إيمانه باللايبراري المكتب المستشفى. لا، بتحط إيمانك بالحكيم. بس رحت عند الحكيم وسلمت عليه وخدت منه الدواء وبست له إيده وفليت وحطيته بالبراد وما أخذت منه، أنت والجاهل اللي ما بيعرف شيء بتسووا بعضكم لأن اثنينكم ما أخذتوا من الدواء. ما هيك؟ هيك. وأنا بدي لكم شيء. أنا بظن إنه بعض هالأبطال الإيمان مثل مارتن لوثر ومثل جون كالفن وغيرهم، والرسل مثل بطرس وبولس وغيرهم، وخدام الله الأتقياء اللي لو صح لهم يجوا من الأبدية ويشوفوا المؤمنين اليوم كيف عايشين كانوا نتفوا شعراتهم. كانوا نتفوا شعراتهم لو بيشوفونا كيف عم نتعامل مع كلمة الله يلي وصلت لنا على دمهم بكل معنى الكلمة. مش بنروح بالدم نفديك يا رئيس، لا، بدمهم بكل معنى الكلمة. قتلوا ونشروا عزب. لو بيشوفوا هالكلمة اللي وصلت لنا وبذلوا حياتهم من شانها كيف عم نتعامل معها كانوا نتفوا شعراتهم. القبضاي منا بيقرأ له نص إصحاح بالنهار. إن شاء الله ما أكون غلطان، أو إن شاء الله أكون غلطان. إذا ما قريتها وتعاملت معها مثل الزوادة، مثل أكلك وشربك اليومي، أنت أبشع من الناس اللي ما بيعرفوا الكلمة، لأنه هوديك ما بيعرفوها ما عم بيطوعوها. نحن بنعرف عنها وبنعرف قيمتها وما عم نقراها، وإذا قريناها ما بنطبقها. لو حكمنا على أنفسنا، قولوا معي، لما حكم علينا. خلينا نحكم على أنفسنا، نقول نحن نتعامل بفقر بشحة مع كلمات الله. ساعدني يا رب إني أتعمق فيها. بعض الآيات أحبائي عن عظمة كلمة الله وثبات كلمة الله. رح أنهي بشوية آيات. بتطلع الساعة ليكو بلشنا مأخرين، ما هيك 10 دقايق، فاعذروني شوي إذا أخذت شوي من وقتكم. Glory to God alone. أمين. المجد لله فقط. مزمور 19:7 بيقول ناموس الرب، مش العهد الجديد يا أحبة، بالمزامير كان بعد ما يجي العهد الجديد كان بعد القديم، قال ناموس الرب كامل يرد النفس. شو يرد النفس؟ إذا نفسك رح تطلع، نفسك رح توقع، نفسك رح تهلك، كلمة الرب ترد لك النفس. شهادات الرب، قولوا معي شو؟ صادقة. شو كمان حابب تذكر؟ تصير الجاهل حكيما. بدك تصير حكيم؟ كلمة الله. في بالدنيا كذب وظلم، شهادات الرب صادقة. رح تطلع روحك من ظلم الأيام والحياة والناس تعب. ناموس الرب كامل يرد النفس. مزمور 119 كله أطول مزمور بالكتاب المقدس، أطول إصحاح بالكتاب المقدس، حوالي خمس صفحات كله. آية منه 119:89 بيقول اسمع: إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات. هول بيقولوا لك كلمة الرب يمكن انزغلت، يمكن تشوهت، يمكن في شنسي، في سمعنا كان في أناجيل ما حطوها بالكتاب المقدس، تسمع أخبار كثيرة، لكن الرب عم بيقول إلى الأبد يا رب كلمتك مثبتة في السماوات.
يشوع 23:6 فتشددوا جدا لتحفظوا وتعلموا كل المكتوب تشددوا، كون شديد جدا لتحفظوا حفاظ وتعملوا كل المكتوب في سفر شريعة موسى حتى لا تحيدوا عنها يمينا أو شمالا. كنت بأول شبابي هيك شخص صديق لإلي متحمس كتير، كنت أنا وياه كنت أكتر ناس متحمسين بمجموعة دينية، فريق للشبيبة كلهم رايحين يلعبوا ويتسلوا رحلات ورقص، ونحن وياه بنقرا بالانجيل ونقعد نتشارك بالموضوع. لكن لاحظت فرق صغير بيني وبينه، ما عم اقول اني انا احسن منه ابدا، انه انا كنت بس اقرا شيء بالكتاب المقدس بالنسبه لي هيدا هو الحد الفاصل، هو بالنسبه له مزبوط بس ما فينا نغير. مره قلت له ليك كان عمري 14 15 سنه، قلت بدي اقول لك شيء، قال لي شو؟ قلت له يا زلمه قريت بمتى 23 كنت بلشت اقرا بالانجيل اصحاح ورا اصحاح وسطر وعلم مثل ما حد هلا بعمل. قلت له بمتى 23 قال الرب يسوع لا تدعوا لكم ابا على الارض لانه اباكم السماوي واحد انتم اخوه، ولا تدعوا لكم سيدا على الارض لانه سيدكم واحد هو المسيح. كيف نحن دخلك بنقول له ابونا بنقول له سيدنا؟ قال لي ايه بس هيدي بس ما فينا نغير شيء، وهيدا مثل من الامثال. في ناس قالوا ما فينا نغير شيء، في ناس قالوا نحن ما بدنا نغير شيء، بس نحن ما بدنا نغير هالشيء المكتوب بالكتاب. امين. ما بهمني الناس شو بيقولوا، العوايد شو بتقول، الكنيسه الانجيليه شو بتقول، الناس بهمني ربنا الهنا شو بيقول بهالكلمه، باشياء صغيره ولا كبيره مش هذا المهم، المهم انه نطيعه. يشوع 1:8 لا يبرح سفر هذه الشريعه من فمك بل تلهج فيه نهارا وليلا. سفر هذه الشريعة ما يبرح من فمك، يعني ضل احكي فيه، الهاج فيه نهارا وليلا لتتحفظ للعمل حسب كل ما هو مكتوب فيه، لأنك حينئذ تصلح طريقك وحينئذ تفلح. بتنجح لما بتصلح حياتك على ضوء الكتاب المقدس. إشعياء 40:6-8 قال صوته قائل نادي. في شخص عم بيقول نادي، فقال بماذا أنادي؟ قال نادي وقول كل جسد عشب. أنت بلانت عشبة نبتي، وكل جماله كزهر الحقل. أنت عشبة وكل شيء حلو فيك مثل الزهرة تبع العشبة. قلت لي حلوة، أنا وردي. يبس العشب، لما بيبس العشب شو بصير بالزهر؟ وزهره سقط، لأن نفخة الرب هبت عليه. بيجي الرب وبيخلو الإنسان، انتهى جسده جماله سطح بالمقبرة. حقا الشعب عشب يبس العشب ذبل الزهر، كله فاني كله بيروح، وأما كلمة إلهنا فتثبت إلى الأبد. كله رايح، كله فاني، كله ميت، أنت وأنا رايحين، كله رايح، لكن كلمة الرب باقية. نفس هيدي الآية بيقتبسها بطرس الرسول، بعيدها بطرس الأولى 1:24-25 بيقول لأن كل جسد كعشب وكل مجد إنسان كزهر عشب، العشب يبس وزهره سقط، وأما كلمة الرب فتثبت إلى الأبد، وهذه هي الكلمة التي بشرتكم بها. إيش يحكي هالشيء عن العهد القديم؟ إجا بطرس اقتبس نفس الآية وقال هيدي هي الكلمة اللي بشرتكم أنا فيها، العهد القديم والعهد الجديد. أنا بعرف البعض منا يا أحبة إجوا من دول عربية، كلنا إلا اللي خلقوا هون، يلي بيسبوا بالعهد القديم. في أحزاب سياسية بيسبوا بالعهد القديم، بيسبوا بإله العهد القديم. ليه؟ لأنه مذكور إسرائيل. أساساً وقت بيحكي عن إسرائيل وقت لا عم يحكي عن نتنياهو اليوم ولا عم يحكي إسرائيل، عم يحكي عن شغلة عمرها 2003 و4000 سنة، ما عم يحكي سياسة. بس بدي لكم لما بتسبوا بتشكوا بالعهد القديم، أنتوا عم تسبوا إلهكم وتشكوا بكتابكم، لأنه كلمة إلهنا تثبت إلى الأبد. تسالونيكي الأولى 2:13 من أجل ذلك نحن أيضا نشكر الله بلا انقطاع لأنكم إذ تسلمتم منا. بولس عم بيقول لهم أنتم تسالونيكيين نشكر الله من شانكم، لما أنتم تسلمتوا منا كلمة خبر من الله
قبلتموها لا ككلمة أناس بل كما هي بالحقيقة ككلمة الله التي تعمل أيضا فيكم أنتم المؤمنون. عم بقول لهم أنا بشكر الله من شأنكم لما جينا وعظناكم الكلام اللي قلنا لكم إياه ما خدتوه ليك بولس شو عم بيقول، خدتوه ليك الله شو عم بيقول. قال هي بالحقيقة كلمة الله. أنا لما بوعظ شيء من هون أنا وغيري أي واعظ عم يوعظ كلمة الله يا حبة، نسوا الأسلوب ونسوا أي شيء، هذه وسائل بشرية. فكروا بالمغزى وفكروا بالمضمون. هي مش كلمة بشر، كلمة الله. وإذا هي كلمة الله، كلمة الله تحترم وتطاع. أفسس 22 مبنيين على أساس الرسل والأنبياء ويسوع المسيح نفسه حجر الزاوية، أي الأناجيل والكتابات اللي كتبوها الرسل، الرسائل. طيب إذا واحد بلش بالإنجيل وبعدين انتهى بشيء تاني أو خلط معه شيء تاني، بيقول بغلاطي الرسول بولس 1:6-9 بيقول إني أتعجب، أنا مستغرب بولس متعجب أنكم تنتقلون هكذا سريعا عن الذي دعاكم بنعمة المسيح إلى إنجيل آخر، ليس هو آخر غير أنه يوجد قوم يزعجونكم ويريدون أن يحولوا إنجيل المسيح، ولكن إن بشرناكم نحن أو ملاك من السماء بغير ما بشرناكم فليكن أناثيما. كما سبقنا فقلنا أقول الآن أيضا إن كان أحد يبشركم بغير ما قبلتم فليكن أناثيما. ما تقبلوا حدا يبشركم بغير كلمة الله. طيب إذا واحد بشرنا بغير كلمة الله ما عليه، بناخذ منه الشيء المنيح ونترك الشيء المش منيح. هيك قال فليكن أناثيما. اللي بولس كان متشدد، كان هيك عنيف شوي. أنا بهمني يوحنا شو بقول، هيدا الزلمة اللطيف المحب بحط راسه على صدر المسيح. بتعرفوا إن يوحنا كان متشدد أكثر من بولس بكتير. قالوا لك ما تسلموا عليه ولا تقبلوه بالبيت، إذا بتسلموا عليه بس بتشتركوا بشروره. الآيات كتير قدامي بس الوقت دهمنا. راح أقرأ لكم بس آخر 3 آيات. للأسف في كتير آيات عظيمة، إن شاء الله بوقت تاني بنحكي عن سلطان كلمة الله على سلسلة لأن ما في نغطيها بوقت واحد. آخر 4 آيات اسمعوني أحبة وأختم. 5 آيات. يوحنا 10 34-36 أجابهم يسوع أليس مكتوب في ناموسكم أنا قلت إنكم آلهة؟ إن قال آلهة لأولئك الذين صارت إليهم كلمة الله ولا يمكن، قولوا معي شو بصوت عالي بيعرف، ولا يمكن أن ينقض المكتوب. كلنا سوا نقولها بصوت عالي. هيدا الرب يسوع قال بيوحنا 10:34-36 مع بعضنا البعض، ولا يمكن أن ينقض المكتوب. المكتوب هون بالكتاب لا يمكن أنه ينقض. ليه؟ لأنه إلهنا حافظه. هذا كلامه. تيموثاوس الثانية 3:16-17 كل الكتاب هو موحى به من الله ونافع. كل الكتاب موحى به من الله ونافع للتعليم، بيعلمنا، مش بس هيك، والتوبيخ بوبخنا، والتقويم بجلسنا، والتأديب بصححنا، الذي في البر لكي يكون إنسان الله كاملا متأهبا لكل عمل صالح. بطرس الثاني 1:21 بيقول لأنه لم تأتي نبوة قط. تعرف هذا الكتاب يا خيي؟ أرجوكم اسمعوني، أنا رح أخلص ب3 دقائق. تعرف هذا الكتاب؟ قال لم تأتي ولا نبوة قط فيه بمشيئة إنسان. تقول لي ليك هيدا بولس هيدا بطرس، أنا بؤمن باللي قالوا الأناجيل، بس أنا أؤمن باللي قالوا. حبيبي أنا اسمعني من دون ما ننتبه، لما حدا منا بيقول أنا بآمن بهي ما بآمن بهي، حط نفسه حكم وحاكم على الله. شوف قديش فيها اشتراء وقديش فيها وقاحة. الله بيقول لك هيدا كله أنا وحيد فيه، بتقول له لا هيدا أنا بآمن فيه، هيدا غلط، هيدا بصدقه، هيدا قديم ما بصدقه. حطينا حالنا حكم على كلمة الله. الله وكلمته هن الحكم علينا. لم تأتي نبوة قط بمشيئة إنسان، بل تكلم أناس الله القديسون مسوقين بالروح القدس. آخر شيء
أنهي بهذا المقطع أحبائي الذي ابتدأنا بقراءته. بطرس كان حاس حاله رح بيموت، هي بطرس الثاني بآخر عمره، قال أنا شاعر إنه خلع مسكني صار قريب، عن قريب أنا فالل. أما بدي أرجع أذكركم بالحقيقة المهمة، ويذكرهم بأمرين مهمين. أول شيء بقول له نحن خبرناكم وشهدنا لكم، ونحن لم نتبع خرافات شيء مصنع مفبركة. ليش في ناس مفبركين اشياء دينية واخبار اختراعات وديانات؟ لا، نحن ما تبعنا خرافات مصنعة. خبرناكم عن المسيح وعن مجده، نحن كنا قولوا معي شو؟ معاينين عظمته. عن شو عم يحكي؟ وقت طلعوا هو ويوحنا ويعقوب على جبل التجلي. ما عم نحكيكم بحلم شفت قال لي سمعت صوت، لا، نحن كنا ثلاثة ونحن صاحيين وواعيين بنص النهار. بنص النهار لمع شكله كنا نعمينا، ولا قصار بيقدر يبيض بهذه الطريقة. وسمعنا، مش بس شفنا وسمعنا صوت من المجد الأسنى، هذا هو. أرجوكم اسمعوني شوي. الرب يسوع المسيح كان مع أهم شخصيتين حوالين، أهم شخصيتين بالعهد القديم وثلاث أهم شخصيات في العهد الجديد. موسى وإيليا عم يحكوا معه، شخصيات العظمة والعجائب في العهد القديم، وثلاث شخصيات موجودة هؤلاء التلاميذ الأحب اللي أقرب شيء للمسيح، يوحنا وبطرس ويعقوب. فقام ظهر مجد المسيح وسمع صوت من المجد، هذا هو ابني. وجميع القديسين والمجموعة اللي معه، العهد القديم والعهد الجديد، مش بطرس اندراوس هوليك، لا بس يوحنا لا. اسمعوا يا أحبة، مش بس أنا وياكم أوقات منسيء الفهم، حتى بطرس أساء الفهم كمان. طلع هيك قال له يا رب شو حلو نكون هون. جيد أن نكون هنا، شغلة حلوة كتير، وهذا المكان الصحيح. نحن أهم ثلاث شخصيات من أتباعك، هلأ أنت موجود، نصنع ثلاث مظلة لكم هيك، نعملكم خيم، نقعدكم هون، وحلو نكون هون. شو كان عم بيصير تحت؟ التلاميذ الباقوة الرسل عم يتحاربوا مع هيدا المسكون شيطان، وكان يزتوا الولد المعتر مرة بالمي ومرة بالنار، بده يخنقوا، عم يجربوا يطلعوه ما عم يطلع. شو بدنا بصراعات الشياطين والناس المسكونين؟ نقعد هون نعمل خدمة روحية مع بعضنا هيك، ننبسط مع بعضنا البعض. شو بدنا بالناس برا؟ تعالوا يا أحبة نعمل بيتزا ونعمل شركة، الله يخلينا الأخت جيجي وأوقات بننسى الناس المحتاجين اللي برا. ننسى الناس اللي هيك اللي برا. قام غطت سحابة موسى وغطت إيليا، يعني خفيتون، وسمع صوت من المجد الأسنى يقول هذا هو ابن الحبيب الذي به سررت. مش 3 مش 5 مش 7 مش 100، في ملايين من المؤمنين، لكن في واحد سولو خريستو، المسيح وحده المخلص الفادي، ابن الله الذي تجسد وأحبني وأسلم نفسه لأجلي، له المجد. بطرس قال صدقونا لأنه اختبرنا، بس بدي أرجع لكم شغلة. قال لهم ما بدي يكون تصدقونا بسبب اختبارنا. أعظم اختبار هذا حصل لإنسان على الأرض، قال ما بدي يكون تصدقوا اختبارنا، وعندنا الكلمة النبوية التي أثبت. قال يا ريت أنا شفت المسيح. عندك الكتاب المقدس أهم من إنك تشوف المسيح اليوم بنظر بطرس. عجبك هيك عم بقول. كلمة الله أثبت من الاختبار التي تفعلون حسنا إن انتبهتم إليها، كما إلى سراج منير في موضع مظلم، إلى أن ينفجر كوكب الصبح المنير ويجي الرب يسوع المسيح. إلى أنه يجي، هيدا أهم من أي اختبار ومن أي تعليم ومن أي رجل دين ومن أي حلم ومن أي رؤية
حدا منا ممكن يجتازها أو يختبرها. أرجوكم خلينا نرجع لكلمة الله. ليه قلت لكم بدي أحكي عن هيدي النقطة الأولى؟ مش لأن الكلمة أهم من المسيح وأهم من النعمة وأهم من الله، لا يا حبة، بس إذا بنعرف الكلمة مزبوط ونقدرها مزبوط نقراها مزبوط بتزبط كل البقوة. لكن أهمل كلمة الله كل هوديك البقوة ممكن أنك تتخربط فيها. لو بطرس ما بظن كان أذكى وأفهم من رجال الدين الآخرين في أيامه وعصره، ولا أنا وياك اليوم أفهم وأحكم من باقي المسيحيين. لا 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 أحبائي، حاشا أنه نتكبر هيك. لكن اللي بيقرأ هالكلمة سولا سكريبتورا، الكلمة فقط، لابد أنه تغير وتشكل حياته وتكون سراج منير في موضع مظلم. ونحن في موضع مظلم في هذا العالم وعندنا السراج المنير. دعونا نصلي. خلونا ما نضيع تعبنا للأحبة. خلينا ما نحتقر دم المسيح اللي مات لأجل خلاصنا، وعشرات بل مئات بل ملايين الشهداء الذين ماتوا ولا يزالون يموتوا لأجل الخلاص. أنا عارف أنه معظمنا إذا مش كلنا الموجودين هون نؤمن أنه بالكلمة فقط والمسيح فقط وبالنعمة فقط بالإيمان فقط لمجد الله فقط. نعرف هذه الحقائق، لكن التحدي اللي بوضعه أمامي وأمامك، كم نعيش بانسجام مع هذا التحدي، مع هذه الكلمة، مع هذه الحقائق؟ كم نخبر العالم عن هذه الحقائق؟ لا عم نمجد مارتن لوثر ولا منظن إنه هو شفيعنا، لا لا، لكن نحن نتعلم من أبطال الإيمان. والبطل الأعظم هو سيدنا مخلصنا يسوع يلي إجا ومات على الصليب من أجلك. هل تقبل إليه اليوم وتضع ثقتك فيه وتؤمن به وتخلص؟ قل له يا رب ارحمني، يا رب خلصني، يا رب رجعني إلى كلامك، حببني بكلامك، ساعدني طيعك باسم يسوع، أمين. يا رب أشكرك لأجل أخوتي وخياتي، أنت تمجد فيهم، بعائلاتنا، حياتنا، إيماننا، كنيستنا. بارك الأيام التبشيرية القادمة علينا، وخينا المرنم إميل أنت باركه واستخدمه، ونصلي أنك أنت تحط على قلوبنا نخبر الناس عن خلاص المسيح وندعيهم إلى معرفتك. يا رب أنا بعترف قدامك أني أنا ما عم بعطي كلمتك حق الكافي، فساعدني يا رب، سامحني وساعدني وساعدنا جميعا أنه نتعامل مع كلمتك بجدية أكثر. باسم يسوع نصلي، آمين.